أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مسهل الشديد ويا مليل الحديد ويا منجز الوعيد ويا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرجني من خلق المضيق إلى سعة الطريق، بك ادفع ما لن أطيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا رب نتوسل إليك أن تقول لأمنياتنا وأحلامنا ودعائنا كوني، اللهم استجب دعاءنا وحقق آمالنا ورجائنا وأمنياتنا، وانصرنا على من ظلمنا وعادنا، اللهم آمين يا رب العالمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. اللهم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم يا سميع يا بصير يا من هو على كل شيء قدير، يا من كان نعم المجيب لنوح لما دعاه، يا ذا الجلال اللهم حقق أمنياتي وبارك اللهم فيها، يا مسبب الأسباب، يا مفتح الأبواب، يا مجيب الدعوات، يا قابل الحاجات، يا سامع الأصوات. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت. اللهم إني أسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم يا حي يا قيوم يا واحد يا أحد يا فرد يا صمد، يا من لم تلد ولم تولد ولم يكن لك كفوا أحد، يا حليم يا كريم يا من يجيب المضطر إذا دعاه يكشف السوء، يا ربي يا من أحن على العبد من أمه وأبيه. اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان، يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. इस दुआ की फजीलत हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं, अगर ये दुआ सुबह को और एक मरतबा शाम को पढ़े तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी सारी मुश्किलात को ख़त्म करते हैं, और अगर हर तरफ से मुश्किल, हर तरफ से गम, हर तरफ से परेशानी और हर तरफ से नहुसत हो तो उसके लिए मुनासिब है कि इस दुआ को पाबंदी से सुबह शाम पढ़े या सुनिए, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसको बिलाकैफ अपनी तरफ से ऐसी ज़िंदगी देंगे जो वो खुद हैरान हो जाएंगे।